اليوم أكبر برنامج هو برنامج All for One نتاع المنصة الإلكترونية هذه، اللي إن شاء الله باش توفر لنا الموارد اللازمة اللي باش تخلينا إن شاء الله آخر العام ما عادش فيه نقص في الموارد المادية، ما عادش نقعوا في ضغط مادي في آخر العام. وديما نطلب بأن الجماهير باش تساهم في المنصة هذه بكثافة، لأن شفناها الجماهير الكل كيفاش خرجت النادي من الأزمة الأولى والأزمة الثانية. اليوم يلزمها تساهم باش النادي الإفريقي يقعد في استقرار. مداخيل المنصة راي عمود صحيح في الميزانية متاع النادي في كل موسم، نجم توصل حتى 33 و 35% من ميزانية النادي. يعني ما يلزمناش نضيعوا المشروع هذا donc باش يدخلوا معناها على ارض الواقع des services qui seront rendus au public du Club Africain. يعني هالمساهمة هذه ينجم كل واحد يقدر عليها خلال الموسم الرياضي كامل. مشروع ضخم، مشروع ذكي، معناها باش يعيشنا dans une équation gagnant gagnant، احنا والمستشهرين باش يدخلوا معانا ان شاء الله، يعني الناس الكل باش نستنفعوا. ولكن اكثر واحد، باش نبداو واضحين، باش يكون مستنفع من هذا هو ميزانية النادي الافريقي. نطلبوا من جمعيتنا قبل من جماهيرنا اليوم قبل الغدوه باش الدعم، وما تقولش غدوه، اللي ينجم يعاون بدينار، اللي يعاون ب 10، ب 100 مليون، 2 ملايين، كلهم مرحبا بهم.